أكبر شاشة يمكن تشوفوها مع بروجيكتور ليزر وبدقة ال 4K، يعني دقة مو طبيعية يا جماعة. أضيفوا إلى ذلك ظهر الجوال يصير درون، طيارة من ظهر نفس الآيفون. وأكيد حتكلم عن لوحي سامسونج ال FE، النسخة الأفضل الأقرب للمستخدمين من أجهزة سامسونج اللوحية. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أخوكم فيصل السيف، وأربع منتجات في فيديو واحد، وأكيد منتجات مختلفة تماما وجميلة بإذن الله. تأكدوا أنكم تشوفوا الفيديو للنهاية، لأنه دائما مع نهاية كل منتج أذكر المزايا والأشياء اللي تمنيتها تكون أفضل. وخليني أبدأ بأجمل وأكبر شاشة بروجيكتور مرت علي. أتكلم على الفيفيد ستورم سكرين اس برو، اللي تيجي بأحجام من 72 إنش إلى 120 إنش. سهلة في الاستخدام، تنحط في أي مكان على الأرض أو حتى على الطاولة، فتستخدم على الأسطح بشكل جدا ممتاز. هي طبعا ضخمة كبيرة فوق ما تتصوروا، 120 إنش ما هو أبدا الشيء اللي تستهينوا فيه من ناحية حجم شاشة. فالقاعدة اللي تطلع لكم هذه الشاشة أكيد حتكون كبيرة وضخمة، بس طريقتها سهلة في الاستخدام. اشبكوها على الكهرباء، اضغطوا على زر التشغيل، ثم عندكم أزرار التحكم اليدوية أو من خلال الريموت. الأزرار اليدوية هنا حتخلي الشاشة ترتفع بشكل أوتوماتيكي وبتكون جاهزة للاستخدام. ما فيه وزنية يمين يسار، اليمين مرتفع أكثر، يجيبوا لكم قاعدتين ورا، 3 قواعد تمسك الشاشة، ما في كل هالقلق. من نفس الصندوق المربع الكبير الأرضي حتطلع لكم الشاشة الجميلة. برضو تقدروا تتحكموا بالشاشة من خلال الريموت المرفق معاها. وللتوضيح، يجي مع الشاشة ريموتين، واحد انفراريد وواحد RF اللي هو راديو فريكونسي. وش الفرق بينهم؟ انه ال RF بدون توجيه، يمديكم تضغطوا على رفع وتنزيل الشاشة وتشتغل. بعد التجربة حقت هالريموتات، ال RF كانت استجابته كويسة. الانفراريد يحتاج توجيه أفضل، والاستشعار حقه حيكون أفضل لو أكيد قاعدتوا تحطوا جهد فيه. بس الشاشة كجودة هو الشيء الأساسي. تصنيعها تعتبر ممتاز، وهي صلبة وأكثر موادها مصنوعة من المعدن. المحرك المسؤول عن تشغيل الشاشة ورفعها يقدم كفاءة عالية، ونسبيا يقدم صوت هادي، وكمان في نظام حماية ضد الحرارة لو صار ضغط عالي أثناء الرفع أو الإغلاق حق نفس الشاشة. فأكيد الشاشة بتحافظ على نفسها عشان تحافظ على استثماركم. قاعدة الشاشة لها ذراع تثبيت على الأسطح من خلال المسامير، ونفس هذا الذراع يختفي بشكل ذكي عن طريق تحريكها للأسفل تحت القاعدة، بحيث ما يكون شكلها مزعج لو حابين تثبتوها على الأرض أو تحطوها على الأسطح. الشاشة أيضا إطارها يجي بسلك قابل للتمدد. هذا السلك راح يساعد الشاشة أنها تكون مسطحة أثناء العرض، وراح يحل مشكلة التجاعيد في السطح، واللي موجود كثير من التجاعيد على الشاشات المختلفة. ناهيكم عن صعوبة إعداد الشاشات اللي بهذا الحجم الضخم. نقطة لازم أنوه عليها، لما تيجوا ترفعوا الشاشة تقريبا من 30 إلى 35 ثانية تروح معاكم إلى ما ترتفع الشاشة بالكامل بهدوء وبتأني. برضو كون أن الشاشة تنغلق وتشتغل، هذا الشيء يعطي المستخدمين حماية عالية لو كان عندهم أطفال، أو لو كانت موجودة في مكان له تعدد استخدامات. فعلى سبيل المثال، لو هي غرفة ما تبغوا الغرفة يبان انه فيها شاشة، فقط عند رفعها حتكون مرة مناسبة لديكور الغرفة، وتتخبى تحت الكنب، وراء الكنب، حاجة زي كذا، تضغطوا عليها تطلع اموركم زي الفل. الشاشة ايضا تدعم ميزة اسمها Blocking Ambient Light، واعاقة إضاءة الأمبيانت. هالخاصية بتساعدكم في حجب الإضاءة المحيطة عشان تطلع الصورة واضحة، والحجب راح يبان مع الإضاءة العلوية اللي عادة تكون في الأسقف، لكن مع الإضاءة اللي تيجي بشكل مباشر من الشاشة حتتأثر الجودة. الشاشة توفر حماية للعين، وبرضو تعطي زاوية رؤية جيدة جدا تصل ل 170 درجة. تقريبا ما راح تتأثر جودتها أثناء جلوسكم في الأماكن المختلفة في الغرفة. وعلى فكرة يعني 170 درجة كثير مرة يا جماعة. انتوا الحين بيني وبينكم في 180 درجة، فيا دوب ترفع كذا تشوف الشاشة زي الفل. الشاشة نفسها تجي باللون الرمادي، وهذا الشيء راح يعطي تباين أفضل بفارق مع الشاشات البيضاء، وهنا جودة الصورة والألوان راح تكون مشبعة وجميلة. الشاشة أيضا متوافقة مع دقة ال 4K، وأيضا متوافقة مع تقنية ال 3D، بس ما قدرت أجربها على 3D كون البروجيكتور اللي بستخدمه مركز فيه على جودة ال 4K وليس ال 3D. من ناحية التجربة، فالشاشة تعطي جودة جميلة في العرض حقة المحتوى، خصوصا لو كانت الغرفة مظلمة، لكن مع تشغيل الإضاءة في الغرفة راح تقل الجودة شوي، وهذا أمر طبيعي، وراح يبان اللون الأسود فيها كأنه شوي رمادي. برضو من ناحية الاستخدام اعتبرها بسيطة وسهلة وما تحتاج لأي جهد.
شغل واستمتع. سابقا جربنا شاشات بروجيكتور وكان تركيبها يحتاج وقت وجهد، وكانت تجربتي معهم نوعا ما غير عملية. طيب وش يجي في صندوق الشاشة؟ والى الحين انا اتكلم على الشاشة، لسه بتكلم على البروجيكتور. يجي ريموتين الانفراريد والار اف، سلك الطاقة، ادوات لتعديل ارتفاع الشاشة، مسامير تثبيتها على الارض، واحيانا في الصندوق بيجي هدايا زي فرشة وستيك لتنظيف الشاشة، قطعة USB تشبك على البروجيكتور بحيث الشاشة اول ما تشتغل يشتغل معها البروجيكتور بشكل مباشر. والسعر حوالي 2349 دولار، يعني تقريبا 9000 ريال، وباقي العمولات امامكم على الشاشة. اجي الحين للايجابيات، واكيد الاشياء اللي تمنيتها تكون افضل. ابدا بالايجابيات، سهله وبسيطه في الاستخدام، خصوصا انها تشتغل بشكل اوتوماتيكي. مواد التصنيع حقتها مره ممتازه، والجوده حقتها كويسه، ما تتجعد الشاشه، وهالشيء بيخلي استثماركم فيه كاحتياج ممكن يكون مره ممتاز. كونها رماديه تعطي الوان افضل خصوصا في التباين. اما الاشياء اللي تمنيتها تكون افضل، الاضاءه لو كانت من الجوانب راح تاثر على جوده الصوره، ومنطقة مستشعر الانفراريد لو كانت في المنتصف كانت الاستجابة يمكن تكون أفضل، على أساس الزوايا الكثير اللي تقدر تاخذها من زاوية واحدة. لازم تجيبوا البروجيكتور المناسب لها، وأكيد اختبرنا البروجيكتور المناسب لها. وأكيد قبل ما أختم موضوع نفس هذه الشاشة، فأنتوا يبيلكم تشوفوا حجم المكان اللي بتحطوا فيه شاشة زي ذي. المشاهدة فيها بصراحة ممتعة جدا، اللعب كان شيء مرة رائع. جربنا الاكس بوكس عليها، جربنا فورزا، والسيارة كانت مرة كبيرة، اللي شفتوها على السوشيال كانت السيارات مرة كبيرة، فاللعب كان فيه متعة خاصة معها، وهي استثمار كبير. ولكن ما حتستثمروا فقط في شاشة، لازم تستثمروا أيضا ببروجيكتور. وقبل ترى في الروابط كلها موجودة في أسفل الفيديو. خلينا نتكلم الحين على البروجيكتور حق الفور موفي ليزر تي في 4K سينما هوم سينما. اسم طويل مرة، بس هذا بروجيكتور مرة ممتاز، واعتبره البيس لأنواع كثيرة من نفس البروجيكتور من شركات مختلفة زي شاومي، عندهم من هالنسخ. المهم يعتبر الترا شورت ثرو. ايش يعني؟ يعني مدى قصير جدا لرمي الصورة، وهذا الشيء الممتاز في هذا البروجيكتور مع حجم شاشة بهذا النوع 120 انش. ليش؟ لأنه عندكم الشاشة ولو رفعناها كذا ما نحتاج البروجيكتور نبعده ونحطه على قاعدة ونخليه مرة واضح، لا، موجود قدامها قدام الشاشة، وكونه قدام الشاشة قاعد يعطي إمكانية صورة رائعة بدون ما يكون في إعاقة ما بين البروجيكتور والشاشة. وكل ما واحد مر قلنا له وخر، خربت علينا الصورة. النوع هذا مخصص للعرض الأمامي في شاشات العرض بفارق سنتيمترات بسيطة، والبروجيكتور نفسه قادر على عرض 150 انش. وبرضه الشاشة تدعم دقة ال 4K وتدعم نظام تشغيلي الأندرويد 9. أحجام شاشة العرض اللي يدعمها نفسها البروجيكتور 80 90 100 120 150. برضو البروجيكتور يدعم تقنية اسمها ALPD 3.0. بشكل مبسط هذه تقنية تعطي ألوان بإضاءة ليزرية ذات تفاصيل وتباين جميل. برضو من المزايا اللي يقدمها نفس البروجيكتور دعمه لميزة التخصيص من 8 نقاط، بحيث لما تحطوا البروجيكتور تحت الشاشة حقت العرض تقدروا تضبطوا الحجم ووضوح الصورة بالشكل الصحيح. الإعداد حق البروجيكتور في العادة يتسوى مرة واحدة، بوضع بعين الاعتبار أنه ما حيتحرك البروجيكتور أو الشاشة من مكانه. البروجيكتور يمتلك لومنز ANSI بقدرة 2100، وبشكل مبسط ANSI لومنز هي مقاس مستوى الإضاءة في البروجيكتورات، فكل ما زاد الرقم راح تحصلوا على إضاءة عالية. والرقم اللي يعطي هذا البروجيكتور يعتبر رقم متوسط تقريبا، وبشكل عام يعطي الغرض صح كونه شورت رينج. كونه شورت رينج اللي هو مدى القصير ما يحتاج اللومنز الضخمة اللي يقدر فيها ينشر الإضاءة بشكل كامل عشان يوصل على الشاشة. برضو عمر الإضاءة المستخدمة في البروجيكتور تدوم مفروض إلى 25,000 ساعة، يعني أكثر من 1000 يوم من الاستخدام. طبعا هذا لو قلنا انه الاستخدام راح يكون متواصل. البروجيكتور كمان يوفر حماية للعين، وايضا لو قربتوا عند البروجيكتور ولمستم الاضاءة راح تنحجب، وراح يعطيكم تنبيه بعدم النظر على الاضاءة حقت الليزر، وهذا اجراء لحماية العين. بامكانكم تمكينه، هو يجي اصلا ممكن، وبامكانكم تبطيل تفعيله. البروجيكتور برضه يدعم دقة ال 4K ومعدل التباين 3000:1، يعتبر متوسط كون انه شورت رينج، ويدعم الالوان من طيف ال REC 709 بنسبة 100%، واللي تساهم في اعطاء الوان طبيعية في العرض. برضه يدعم تقنية ال HDR 10 اللي تعطي تباين وعمق سواد عالي في المحتوى لو كان المحتوى نفسه مدعوم. وبعد التجربة البروجيكتور عطى الوان جميلة ومشبعة وتباين وعمق سواد يؤدي الغرض، لكن السطوع مو اعلى شيء، فممكن مع استخدامه في الاماكن اللي
فيها إضاءة أو أشعة شمس عالية يمكن يكون فيه شوية مشاكل. وبشكل عام ما راح يخيبكم البروجيكتور لو كنتم تدوروا على بروجيكتور لمشاهدة المحتوى أو اللعب أو جعله محور المجلس اللي انتم موجودين فيه. في الألعاب جربنا البلاي ستيشن 5 وحصلنا على استجابة جيدة في Call of Duty Black Ops Cold War، وأيضا قدم تجربة مرضية في لعبة Ghost of Tsushima Director's Cut. وفي الإكس بوكس سيريس إكس جربنا لعبة الفورزا هورايزن 5 الجديدة وعطى مظهر جميل واستجابة مرضية، ونفس الشيء مع جيرز 5. البروجيكتور يوفر مجموعة أنماط للصورة زي نمط الأفلام، الرياضة، الألعاب وغيرها من الأنماط، مع إمكانية تخصيص إعدادات الصورة اللي تناسبكم. البروجيكتور يجي بمعالج رباعي النواة من نوع الارم كورتكس A53، يجي بنظام تبريد ذكي يحميه من الحرارة، ومن ناحية الذاكرة العشوائية يجي بذاكرة 2 جيجا بايت والسعة التخزينية 32 جيجا بايت. بعضكم يمكن يسأل هل البروجيكتور ينفع في الأوتدورز الأماكن المفتوحة؟ ينفع مع الحرص أنه ما يكون تحت أشعة الشمس المباشرة، أي جهاز بيتأثر من هذا الموضوع. وأيضا لما تبغوا تستخدموه خارجيا احرصوا أنه ما يكون معرض للغبار كأي بروجيكتور أو معرض للأتربة وأكيد المياه. النظام التشغيلي هنا زي ما ذكرت هو الأندرويد 9، بس خلينا نتكلم عليه. يعتبر بسيط وسهل في الاستجابة، وفيه تطبيقات كثيرة موجودة في مكتبة التطبيقات، ومتوافق مع تطبيق لقيناه شاهد، لقينا OSN، أمازون برايم، بس للأسف تطبيق نتفليكس ما لقيناه في النسخة هذه اللي موجودة عندنا. فيبيلكم تشوفوا مع إعدادات وخصائص نفس البروجيكتور اللي حتشتروه إنه يكون فيه نتفليكس إذا كانت هذه الخاصية تبغوها. نقطة أحب أوضحها بخصوص نتفليكس، تقدروا تثبتوا التطبيق بنسخة الأندرويد العادية وليس نسخة الأندرويد تي في عن طريق مصادر الطرف الثالث، وتستخدموه بدون مشاكل ولكن مو بأعلى دقة. وكمان استخدامه راح يكون فقط عن طريق الفأرة سواء لاسلكية أو سلكية وليس عن طريق الريموت. وأكيد في طرق لتحميل النتفليكس، فأنتوا يبيلكم تشوفوا الطريقة الصح وقيموا الموضوع قبل ما تتخذوا القرار. وجربنا مشغل فيديوهات Ultra HD 4K، ومن ناحية الصورة بالنسبة لنا كانت جدا ممتازة، بل انه تحس نفسك قاعد تسوي سينما منزلية بقدرات مرة ممتازة من ناحية الصورة وايضا الصوت، واحيانا كثير افضل من السينما، خاصة يمديك توقف تاخذ لك بريك وترجع تشوف الفيلم براحتك. الريموت اللي يجي في البروجيكتور بسيط جدا، في ازرار القوائم الرئيسية والتنقل، وايضا زر خاص لمساعد جوجل الشخصي. تمنيت الريموت يكون فيه ازرار اكثر من كذا، ولكن هنا يمكن هم بحثوا عن التبسيط وانا ابحث عن سهولة الوصول. من ناحية النظام الصوتي يدعم تقنيات الدولبي أوديو والدي تي اس هاي ديفينيشن اتش دي، يجي بقوة 30 واط وموزع على سماعتين ومضخمين للصوت. وبعد التجربة ترى الصوت من جد كان واضح ونقي، وأداء الجهير ممتاز على جهاز بهذا الحجم. يمديكم تشاركوا وتثبتوا شاشة جوالكم لو كانت اندرويد، ولو كان جوالكم ايفون في تطبيق اسمه اير سكرين تحملوه من خلال المتجر، حيخليكم تستفيدوا من مزايا زي مزايا الاير بلاي حقت الايفون على هالبروجيكتور. البروجيكتور يدعم الواي فاي بالتردد الثنائي والبلوتوث 4.1، ومن ناحية المنافذ فهي متنوعة وبذكر لكم أبرزها. عندكم 3 منافذ HDMI 2.0B، واحدة منهم تدعم الارك واللي بتفيد في ربط أنظمة صوتية منزلية مع نفس البروجيكتور. كمان في عندكم منفذ اوبتيكال ومنفذ ايثرنت عشان تربطوه بالنت مباشرة، وبرضه منفذ اوديو جاك إذا تبغوا تركبوا عليه نظام صوتي من الاوديو جاك أو سماعات مباشرة. الصندوق يجي فيه ريموت، سلك طاقة وقماش للتنظيف. من ناحية السعر الجهاز يجي بحوالي $2209، يعني حوالي 8200 وشوي ريال، وأمامكم باقي الأسعار والعمولات على الشاشة. طيب خلينا أختصر الإيجابيات. جودة تصنيع عالية، يعطي عمر افتراضي ممتاز على بروجيكتور، جودة الصورة والألوان تعتبر مرضية، وحتى تجربة الألعاب كانت شيء مرضي جدا بل أنه كان مميز. تجربة الصوت كمان ممتازة، تغنيكم عن السماعات الشريطية والخارجية والساوند بارز. وبكل بساطة أقدر أقول أن الأشياء اللي تمنيتها تكون أفضل كالتالي: يحتاج شوية جهد في الاستخدام لأول مرة، خصوصا مع وزنية نفس البروجيكتور وتضبيط الشاشة حقت البروجيكتور بشكل يدوي. عدم دعم تطبيق نتفليكس بشكل مباشر يمكن يخلي بعض المستخدمين يلاقوا انه لا صعب هذا الامر عليهم، واكيد لو في اي خبر عن دعم نتفليكس بشكل مباشر بعطيكم اياه على طول في الوصف، فتأكدوا دائما تشيكوا على الوصف. الريموت مرة بسيط، يعني تمنيت يكون في ازرار اكثر، وارجع واقول هم يبحثوا عن التبسيط، انا ابحث عن سهول الوصول. وكذا شفتوا انه في شاشة وفي بروجيكتور الاثنين هذول مع بعض تقريبا باستثمار يصل لحوالي 17,000 ريال، ولكن معاهم حيكون عندكم واحدة من اكبر الشاشات وايضا مزايا كويسة جدا.
الشركات نفسهم تواصلوا معي، جابوا لي هذه الأجهزة، هذه مادة غير إعلانية مدفوعة. بكل بساطة تجربتي نقلتها لكم بدون حتى ما هم يطلعوا عليها، وبكذا عرفت المصداقية الكاملة حقت نفس هذه الأجهزة، وحطيت لكم الروابط والأشياء المرجعية في وصف هذه الحلقة. الحين خليني أروح لشيء مختلف. بتكلم الحين عن درون مرة مختلف، درون اسمه سيلفي. الشيء هذا اللي قدامكم يعتبر درون بكفر ايفون، له نسخة اندرويد ايضا. فكرته انه انتم عندكم طيارة ترافقكم وين ما كنتم، تصوروا الالبومات والاحداث بشكل ابداعي اكثر من وجود هالطيارة معاكم اللي فيها كاميرا. صحيح ان دقة التصوير ما زالت تعتبر نوعا ما بدائية شوي، لكن كفكرة مستقبلية مرة الحركة رايقة. ودائما كنت افكر انه جوال طلع في درون ويطير على طول. الموضوع هنا موجود، وبالاوت دورز الاماكن المفتوحة بتلاقوا نتائج حلوة. الاماكن المغلقة هنا بنجي لها تفاصيل اكثر بقولها. المهم ان الدرون هذا ممكن يكون من الانحف على الاطلاق، اصلا يكفي انه مدموج في كفر الجوال وفيه مزايا حلوه، مثلا انكم تقدروا تخلوه يتابع وجهكم وين ما كنتوا تتحركوا. فلو كنتم تتمشوا في مكان وودكم تشرحون امر معين، الدرون هذا تلقائيا بيمشي معاكم يصوركم صور 5 ميجا بكسل او فيديوهات بدقه ال 720. الصوت عليكم تعتمدوا على نفس الجوال او السماعات اللي انتم فيها. المحتوى اللي يتم تصويره تقدروا تشاركوه مباشرة على انستغرام، فيسبوك أو حتى على تويتر ومنصات أخرى. البطارية حقت الدرون 500 ملي أمبير، تستمر العمل تقريبا 4 إلى 5 دقائق في الإقلاع بدون تصوير. ولكن لا ننسى يا جماعة أنه هذه طيارة جاية في جوال، طبيعي أنها تستهلك طاقة، وفي النهاية تراها طيارة صغيرة ببطارية صغيرة عشان وزنها وعشان تخدمكم بسرعة وما تصير هم مع حمل الجوال. أقدر أقول إنه فكرة مستقبلية مرة حلوة وأتمنىها تصير موجودة. التطبيق حقها سهل وواضح، هيكون عندكم أسهم توجيه وزر لتصوير الفيديو والتقاط الصورة، كأنه ريموت كنترول فعلي لدرون، زر لاستعراض الاستوديو، وزر للهبوط المباشر، وزر لتتبع الوجه أو الشخص، وفي بعض الأوامر الأخرى. لما تجوا تشتروه هو بسعر $99، فحتى استثمار ما هو بمرة عالي، وتقدروا تختاروا كفر الجوال المناسب لكم مع نفس الدرون. شخصيا جبته من امازون ولقيت انه تجربة حلوة، وبحط لكم الرابط في وصف الحلقة. اجي الحين لاختصارات المزايا والاشياء اللي تمنيتها تكون افضل. بصراحة حجمه خفيف وايضا صغير في الحجم، يمكن الاقلاع من اليد وهذا شيء رايق، تخليه يقلع من يد يهبط في اليد. توقيف المراوح بشكل مباشر عند الهبوط اليدوي شيء مرة رايق، بس ما لقيت في مانع اهتزاز مع الكاميرا لما تيجي توجهوا الكاميرات، فلازم تاخذوا اكثر من صورة ان شاء الله واحدة منها تطلع لي مرة كويسة. وايضا ما يمديكم توجهوا الكاميرا لحالها، لازم الدرون كامل تصيروا توجهوه صح. والبطارية الصغيرة يعني 4 دقائق ونص لإقلاع وهبوط واحد بدون تصوير، يخليكم لازم تفكروا كثير قبل ما تتمموا اللقطة. وجودة التصوير نوعا ما مو ذاك الشيء، وخفة وزنه خليه احيانا يصعب التحكم فيه لما يكون فيه هواء. يظل باب لفكرة مستقبلية مرة رايقة، ودائما تشوفوا جديد التقنية هنا، فخليكم متابعين ومشتركين. وانتقل لجهاز كثير منكم سألني عنه. هنا نتكلم عن لوحي سامسونج، السامسونج جالاكسي تاب 7 FE. الاف اي يعني نسخ مخففة من التاب الأساسي، فاحنا نتكلم على التاب 7S. هنا الجهاز يقدم إمكانيات عالية في الألعاب، ويمتلك نظام تبريد مع الأداء مرة ممتاز، ويجي بشاشة بتردد 165 هرتز، يعطيكم تفاصيل بشكل مرة كويس. فهنا في اللوحي ذا سامسونج ركزت على بعض الأمور اللي الشباب يحتاجوها بشكل كبير. الجسم مصنوع من الألمنيوم، والكاميرا الخلفية جاية بتصميم طولي. الواجهة الأمامية زجاجية أكثرها شاشة مع أطراف سوداء نحيفة، حجمها 12.4 إنش بدقة WQXGA. المعالج هو الكوالكوم سناب دراجون 750G، يعني يدعم ال 5G. والمعالج الرسومي هو الأدرينو 619، وبلعبة ببجي اشتغلت بكفاءة عالية مع الإعدادات العالية أيضا. البطارية هنا سعتها 10,090 ملي أمبير، بحسب سامسونج تعطي 12 ساعة تصفح أو 13 ساعة من مشاهدة المحتوى. الجالكسي تاب 7 FE يجي بكاميرا خلفية بدقة 8 ميجا بكسل وكاميرا أمامية 5 ميجا بكسل. الذاكرة العشوائية 4 جيجا بايت، والسعة التخزينية 64 جيجا، والنسخة اللي أنا جبتها 256 جيجا بايت، وهي النسخة اللي أنت تشوفوها. برضو يدعم تشغيل شريحتين أو شريحة وكرت ذاكرة خارجي. المفروض أنه هذا الجهاز يكون مناسب بشكل كبير للتصفح، ومناسب أيضا للاستخدامات المتنوعة. يجي فيه نظام الأندرويد 11 مع واجهة الون UI 3.1.1 وقت ما سويت هالفيديو.
الواجهة سهلة في الاستخدام وفيها كل المزايا اللي تعودنا عليها من سامسونج في نظامها، وتدعم خدمات جوجل بالكامل، بل أيضا كونها ال One UI 3.1 حتخلي تناغم ما بين أجهزة سامسونج المختلفة زي الجوال ونفس اللوحي بشكل رائع. تقدروا تتحكموا ببعض أمور الجوال من اللوحي والعكس صحيح. اللوحي يجي مع قلم الاس بن بالطقم اللي شريته، ويقدم استجابة عالية ومدة تأخر قليلة، وراح يفيدكم كثير هذا الأمر في كتابة الملاحظات والرسم وفي التقاط صور الشاشة. فاستجابة القلم بالضغط حتى بتفرق معاكم وحتبان كنتائج في الرسم وفي كثير من الاستخدامات. برضو يدعم لوحة مفاتيح خارجية مخصصة له، ويدعم منصة الدكس اللي تحول هذا اللوحي إلى كمبيوتر كامل بواجهة سهلة للاستخدام. هنا نعرف أنه هاللوحي كمان حيكون مناسب لكثير من الطلاب وأيضا المدرسين واللي يبغوا نظام الأندرويد وتمكين الأندرويد بالويندوز اللي قاعد يصير أكبر وأفضل. جالكسي تاب 7 FE يدعم الواي فاي بالتردد الثنائي، ومن ناحية البلوتوث فهو بالإصدار الخامس. يمتلك سماعات ستيريو من AKG ويدعم تقنية الدولبي أتموس الصوتية، فبيعطي صوت مرة كويس في تجربته وكان واضح ويؤدي الغرض. وأكيد لازم المحتوى يكون أتموس، أما المحتوى الثاني أموره طيبة كون سماعات AKG. الصندوق اللي أخذته وجبته من برا من باب التوضيح كان فيه شاحن، كيبل شحن، القلم، ويجي ب4 ألوان، وأمامكم على الشاشة هذه الألوان. بس السعر لما اشتريت الجهاز اشتريته من السوق الخارجي، لأنه فعليا كان عندنا في الأسواق بسعر نوعا ما مرتفع وما تتوفر نسخ أكثر من 64 جيجا، فشريته من برا بنسخة ال 256 جيجا بايت مع دعم ال 5G، وبكذا عرفت أني حقدر أستفيد من كامل الإمكانيات وسعر أرخص. فدائما قيموا احتياجاتكم يا جماعة عشان تحصلوا على الشيء الأفضل. المهم السعر اللي عندنا في المملكة 2003 وكسور، أمامكم العملات الأخرى، فأنتوا دوروا على السعر الأنسب والأقرب لكم. ألخص موضوع هاللوحي: تصميمه مبني من الألمنيوم، وهذا الشيء يعطي صلابة أكثر في الاستخدام، ويعطي كفاءة جيدة في الاستخدام اليومي وكمان في الألعاب. يدعم ال 5G ويدعم كرت ذاكرة خارجي إلى 1 تيرابايت. بس تمنيت لو كانت الشاشة أموليد بدل ما هي TFT يعني من سامسونج، بس يعني فئة ال FE دائما يحاولوا كذا يصيروا اقتصاديين فيها. برضه ما في مستشعر بصمة، فعشان تفتحوا قفل نفس هذا اللوحي لكم النمط التقليدي، يا تحطوا رقم يا تحطوا كذا شعار ولا شيء على الشاشة. يظل بصراحة اختيار لقيته مرة مناسب للاستخدامات اللي هي مشاهدة المحتوى والصور والقلم واخذ الملاحظات، وكذا أعرف أنه هذا أحد الخيارات اللي يمكن تكون مناسبة لكثير من المستخدمين. دائما قيموا احتياجاتكم. والله يبارك لي ويبارك لكم. ونهاية الفيديو كل فيديو قولوا لي وش أكثر منتج عجبكم. معليش طولت عليكم، ولكن ملاحظين كم التقنيات اللي قاعدة تطلع في هالفيديوهات اللي فيها أكثر من جهاز. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. أشوفكم على خير بإذن واحد أحد.